البداية غادي تكون مع كنوز، غادي نشوفوها كتقاد لحالتها وغادي تمشي للمرايا وغادي دير الماكياج في وجهها وغادي دير لي بارفان. المهم غادي تحاول انها دير شي حاجه تثير بها انتباه ديال كمال، لانها غتمشي للغرفه ديالو بالليل وهي كتظن انه غيكون ناعس وغادي تقرب منه. هادشي اللي كان في العقل ديالها، وغادي تحاول تثير الاعجاب ديال كمال وتحاول انها تقرب منه. وبقات كتقول وهي واقفه قدام المرايه: انت غادي تكون ليا انا، لان الاخت ديالي نسرين ما كتستحقكش، وصافي انت غادي تولي ديالي وما غاديش تبقى ديال الاخت ديالي نسرين. وديك الساعه كمال غنشوفوه جالس في الغرفه ديالو كيشوف التحاليل ديال نسرين وهو فرحان وفكر غياخدها لبرلين، غادي دير العمليه على عينها باش تولي بخير وتنوض وتشافى. نسرين غادي نشوفوها ناعسه في غرفه النوم ديالها، وفي واحد اللحظه غتحس براسها متوتره بزاف والراس ديالها كيضرها بزاف. نسرين غادي تجلس وغادي تبقى شاده في عينيها وكتقول كيفاش غادا نتخلص من هاد الالام. مهم بقات متوتره وكتحاول تنوض باش تشرب الدواء، وفي واحد اللحظه حست بعينيها بحال شافو شي خيال. بقات كتقول كيفاش واش وليت كنشوف. غادي تنوض وغادي تمشي تشعل الضوء، لانها بدات كتشوف واخا كانت كتبان ليها غير ضبابه، ولكن ملي شعلت الضوء ضرها في عينيها وبقات ساداهم. وفي واحد اللحظه غادي تعاود تطفي الضوء وتشعلو، وغادي تاكد بانها فعلا كتشوف وكتشوف الاشياء بوضوح. نسرين فرحت بزاف وبقات كتضحك وكتقول انا ما مصدقاش راسي انني وليت كنشوف بعد هاد المده كامله ديال التعب والعناء اللي دوزت. المهم نسرين غتبقى هكاك فرحانه وغادي تقول انا ما مصدقاش راسي ملي كنشوف داك الفراش الزوين اللي عندها في البيت والغرفه كامله عجبتها. ونسرين بقات غير كتضحك كيف ما كنشوفو، وقالت ضروري خاصني نمشي عند كمال ونخبره ونقول له انني وليت كنشوف، وكمال اكيد غادي يفرح بزاف ملي يعرف انني وليت كنشوف. وفي ديك اللحظه وهي يلا حلت الباب باش تخرج غتفاجئ بالاخت ديالها كنوز ماشيه للغرفه ديال كمال. بقات كتشوف نسرين وكتقول هادي فين غاديه في هاد الليل، واش هاد الحاله اللي ماشيه بها. المهم نسرين بقات كطل عليها وهي مخبيه، وغنشوفو ان كنوز مازال كتقاد الحاله ديالها في المرآة لحدا الغرفه ديال كمال وكتقول واش غنعجب كمال ولا لا. المهم نسرين مسكينه اول مره غادي تشوف وغادي تشوف الاخت ديالها كتخونها مع كمال، يعني عرفت شي حاجه ماشي هي هذيك، ما كانتش عارفه ان الاخت ديالها كدير شي حاجه من ورا ظهرها وتقلقات بزاف. وكنوز غتدخل الغرفه ديال كمال وملي غتدخل غتلقى كمال ما كاينش وتعصبت بزاف وقالت فين غادي يكون كمال، فين غادي يكون مشى، لان هي بغات تلقاه في الغرفه. ومن بعد ما خرجت كنوز من الغرفه ديال كمال غادي تلقى نسرين واقفه كتشوف فيها. تصدمات كنوز وقالت لها اختي نسرين اشنو كديري هنا. نسرين بقات ساكته وكنوز بدات كتبرر ليها وكتقول لها انا مشيت نهضر مع كمال. لا سي كمال، يعني بدات كتهضر على كمال بحال انه عندها معاه شي علاقه عاديه. وقالت لها ما لقيتوش. وشويه كمال جا، ملي كمال جا غنشوفو ان كنوز غادي تقول له انا كنت ماشيه عند الاخت ديالي الغرفه ديالها. يعني كنوز ما قالتش لكمال انها جات لعندو باش تهضر معاه بخصوص شي موضوع، قالت له انا جيت لهنا باش نشوف الاخت ديالي وناخدها للغرفه ديالها. كمال بقى غير كيشوف، ولكن نسرين حست بشي حاجه ماشي هي هذيك. عرفت ان الاخت ديالها كتخبي عليها الخيانه ديالها. ديك الساعه كمال غادي يشد يد ديال نسرين وغادي يقول لكنوز انا غادي ناخد نسرين الغرفه ديالها. ديك الساعه كمال غادي ياخد نسرين الغرفه ديالها، وكنوز غادي تبقى واقفه كتشوف ومعصبه بزاف وغادي تمشي للغرفه ديالها. من بعد غنشوفو نسرين جابها كمال الغرفه ديالها، جلسها وجاب ليها قرعه ديال الماء وقال لها لا بغيتي تشربي الماء انا حطيت لك قرعه هنايا. نسرين قالت لي انا ما بغيت والو. المهم نسرين غير ساكته ومصدومه باينه انها ماشي هي هذيك. ديك الساعه كمال قال نسرين انتي كنشوفك ماشي هي هذيك، ياك لاباس واش واقع عليك شي حاجه قولي ليا. نسرين ما قدرت تقول ليه والو وقالت ليه لا
أنا غير عيانة شوية وصافي وبغيت نرتاح. قال ليها خليني نعاونك. وكمال غادي نشوفوه قرب عند نسرين وغادي يبوس الرأس ديالها وغادي يبقى يشوف في نسرين لأن الحالة ديالها جات ماشي هي هاديك، جات متغيرة بزاف. ومن بعد ما غيخرج كمال غادي نشوفو نسرين غادي تنوض وتجلس باش تفكر في هادشي اللي شافت، لانها ما مصدقاش هادشي كامل طرا. بقات غير كتفكر كيفاش الاخت ديالها دارت معاها هكذا، واش كاين شي علاقه بينها وبين كمال. المهم تخليها الشك ديال بصح. المهم كمال كان دايز غادي الغرفه ديال كنوز يسولها مال نسرين اشنو واقع ليها، وعاود قال لا. المهم غيدخل الغرفه ديالو غيلقاها مقاده وكلشي فيها مقاد. كمال غيدخلو الشك وغيقول شكون اللي قاد ليا الغرفه ديالي، وغادي يبقى بزاف ديال الامور مقادين حتى في الطواليت، وبقى كيتسائل شكون قاد ليا هاد الشي. المهم بقى شاك في كنوز كتقرب منه، بقى كيقول علاش جات بالليل بديك الحاله اللي كانت فيها. كمال بقى غير كيفكر وما قادر يوصل حتى شي حاجه. من بعد غنشوفو كنوز دخلت الغرفه ديالها وهي معصبه، وغتشد داك البينوا اللي كانت لابسه وغادي ترميه، وغتقول انا ما قديت ندير والو، انا ما قديتش، كان عليا ندير المستحيل، ودائما الامور كتعقد ليا وما كنقدرش نوصل لكمال. المهم بقات هكذا كتلوم فراسها وبقات واقفه حدا المرايه وشدات واحد المخده وبدات كتغوت بصوت عالي ومعصبه بزاف لانها ما قدرتش توصل لكمال وما قدرتش توصل الهدف ديالها. وبقات كتقول مع راسها اكيد ان كمال غادي يكون ليا وما غاديش يكون الاخت ديالي نسرين، انا هي اللي كنستحق كمال. المهم هذه هي الهضره اللي بقات كتقولها وهي متوتره ومتعصبه بزاف. من بعد غادي نشوفو ان كنوز غادي تمشي لواحد الصاك ديالها غادي تجبد منه واحد المذكره. طبعا غادي نكتشفوا ان كنوز عندها شي سر اللي هو مخبي ومازال حنا ما عرفناش بالضبط شنو هو. المهم غتجبد ديك المذكره وغادي تجبد فيها شي وراق وشي تصاور، وداك التصاور بقات كتقول انا هي الحب ديالك الاول كمال. بقات كتشوف وكتقول انا وكمال عندنا قصه حب زوينه قبل ما تكون الاخت ديالي نسرين في حياته. وبقات كتبتسم وكتضحك. وهنا كتنتهي الاحداث ديالنا. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، الى عجبكم الفيديو خليو لي لايك ديالكم